صافي جمع لي الحساب. واخيرا قدرت نجي للسوق. عرفتي ما ساليش البنات، خديت كاع داكشي اللي نحتاج. دابا باقي ليا القزبر، النعناع، غندي حتى الحمص، الحريره. شفتوا الحمص؟ ها هو. شاف مول الطيب بوهاني قال لك سلام، بخير، لاباس عليك؟ درنا واحد جوج زليفات. يلا تعالوا نشوف، تعالوا. يلا سير. دير واحد ميكاني جاي، هاني جاي، هاني جاي. 160 ريال تفاح، 5 دراهم الليمون. غنرجع نتقدم كليمونتين. الا كان مزيان ما كاين مشكل. صافي مزيانه. تابعة بغات مواليها. مرحبا كيف؟ ما معاش قدرت. شكرا. الله احسن حال، كان البرد اليوم مراكش. لاباس. وقتو هذه، وقتو هذه. بالك اللي حبطو وقتو ما يتلام. ها؟ بالك اللي حبطو وقتو ما يتلام. راه منين توصلت وقته. هي راه مازال الحسقون، مازال حقيقة. سلام، بخير، لاباس، بارك الله فيك. انا كنعرف كلشي هنا. جيت اختي، الله يحفظك ليا. واخا من هنا ومن هنا. محمد. بليلة سخونه. لا زوين زوين، شي زوين. الله يعطيك الصحه. كيما كاين هنا هاد الراجل جو يكونوا عنده مسكين النعناع. Prends deux, prends deux parce qu'on en a plus. C'est bien, c'est bien celle-là. هذا نديرو حريره كرافس deux. دير لي القزبر والمعدنوس شوية. ما عرفت، المهم دير. 100 درهم ديال الربيع عافاك. 100 درهم تربيه على السيده، ودير شي 3 درهم ماكله على السيده، ما كاش خطر. قد داك الخرشوف من عند هاد المرأة. السلام عليكم. 240 ديالك شارينا، بصحتك وراحتك. لا هذه خلصها. هذه تباع، هذه باقا ما باعت. هي بتخلصها هذه. لا قلت لك 280 الحاجة، ما سمعتينيش. باعتها السيدة. نعم. قلتيها؟ لا لا، بصحتك، لا خذها خذها. 300. اه. 301 دابا. بغيت تبيع ليا من شحال كنت على 2 دراهم، ها راه نديها عليك 300. لا بس ودي نديها. درهم. يدي معايا درهم مسكين، بصحتك وراحتك. C'était vendu، تباعت. هذا 160، ça veut dire ça 7 درهم، 5 6 7 8 درهم. وهنايا 2 كيلو ب 100 ريال، يعني 50 ريال كيلو. ياك؟ اه، je prends là-bas aussi. Voilà les choses. 2 كيلو ب 100، 2 كيلو ب 100 الليمون، 2 كيلو ب 100. On dit bien. T'inquiète. Qui a le goût bien juteux, sucré un peu. J'adore. انا باغي نمشي من هنا. Ça va، داك اللي ب2 كيلو ب 100 راه ça va، ما بيش. لا لا، غير الرقيقه ديالها. آه، هذا ما بيش تا هو يا هو زعما. هذا غير الرقيقه ديال هذا، فهمتي؟ اللي فيه ما يعزل. الحمد لله بخير، لاباس. الله الا ما لقيناش الوقت باش نجيو. بزاف والله الا تنقول الوقت ما كاينش. دابا الحمد لله لقينا الفيس. هاد الناس هادو تيبيعوا حلوة زوينة بغير. هاد Et blanc. وهاد je prends les deux. السلام عليكم. خير، ديري لي يا اختي كيلو من هادي وكيلو من هادي، كل وحده بوحدها. الله. اللهم أدمها نعمة و أدمها نعمة ولا تحرم. العام اخويا، ها قطعهم على جوج عافاك. حيدها. Oui. La peau de poulet. Ouais, tu la laisses. خليها خليها. La laisse, la laisse. اي. Ah oui, صافي quand tu خليها. le grilles, c'est le meilleur. Oui, c'est vrai, t'as raison. اخيرا رجعت باش نتقدى اختي la soupe ديالي. Enfin غناخد ربع من voilà هكا j'ai le stock, voilà, parce que دابا مع الخدمة والله مبقاش عندي الوقت. الخدمة تيخرجوا لي بزاف د الحوايج من الجنب. Alors c'est quoi ça? Magic Yellow. Magic. Je connais pour nettoyer la moto. Vas-y. Juste pour que ça marche. C'est graisse de la cuisine. Non, mais aussi les motos, regarde. Bah vas-y, prends-le. Ah oui, les lingettes pour nettoyage. Pas ici. Oui, nettoyer la moto. Oui. Moi, je reviens avec la moto. Là, c'est je ورا كاع ويا الفيديو والحانوت. Micha, j'adore. وشحال نموت اختي على هاد السطيلات شي ديال الميكا, j'adore. شريت ليها هاد. شحال خليتيها ليا؟ سلام، بخير، لاباس، الله يحفظك، بارك الله فيك. 20 درهم، شكرا. هذه خفيفة. Ça dépend, je crois. شحال هذوك البانطوفات؟ هذوك 40 درهم. 4 اورو. الكبار 60 درهم. Louis Vuitton. Combien? 3, 6 euros. 6 euros. Cher pour du Louis Vuitton, Non, de Wish. C'est pas cher, غير خذ خذ. Pas ma taille, de toute façon. خذ خذ، يسر يسر. 43, 44. ياك ما هادو ديال العيال؟ الياس, c'est bon celui-là. تجي هي هذيك. هاد من هي هذه؟ ما بقاش كبير في هاد الشكل هكا. Pas grave, سفيان رجلو كبيره، خذ ليه pour lui. Ouais, voilà. شتي تعاقروا هاد الزرقاء. Ouais, il manque 49. لا هادي راه مزيانه هادي. Non, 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 pour الياس celui-là. Ça pour Elias, mais c'est هادي pas هادي هادي صغر ياك؟ هادي صغر من هادي. انا ناخذ ليه هادي وشوف لي شي وحده عافاك كبيره. واخا تكون هكا. Tu devrais prendre une paire. Oui, mais ça, c'est pour les garçons, ça. Ah oui, c'est vrai. Je pense Sofiane, celui-là. Ça ou ça? Je sais pas, j'aime pas trop cette celui-là. Celle-là. كانت نمره قل من قول لي هادي عافاك. غنبدل ديال ايناس. لا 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 لا, oui, c'est avec des fraises. غنبدلها وناخذ ليها بنطوفه احسن. Tu préfères quoi pour Inès? Le chat? Non, le chat, j'aime pas trop. Mais elle, elle va aimer. Prends ça, Raza. Elle va pas aimer. Ah bon, elle va pas aimer? C'est mieux le chat, je te dis, elle va aimer. Ok. حمزة قال لي خذ لي المشة. Ah, elle va préférer le chat. elle. Oui. Ah oui. هذا. هذه. شحال عليك؟ 38. 38. عند الصغيرة هي 38. صافي، يلا دير لي هادي. قول البنات، قلت لكم البارح راه عندي rendez-vous مع المحامي اليوم. عطيتو لي متتبعه من المتتبعات منكم، شكرا لكم بزاف، عطيتوني بزاف بزاف ديال الاسماء. ديال المحاميين. مشيت عند هاد السيد هذا، كان عندنا rendez-vous معاه 11 aujourd'hui. اول حاجة باش شي الناس اللي ما كانوش عارفين ولا شنو، en fait كمغربيه او مغربي عندك الحق تعطي الجنسية لولادك، ما تحتاج نهائيا لا الطليق لا الطليقه، d'accord؟ حيت انا عطيتو ال jugement divorce ديالي، عطيتو ليك، ليها نتايا انت راه انا je suis divorcée وشنو، باقي ما درتش ال divorce هنا في المغرب، يعني باقي ما بروغراميتش، باقي ما ديكلاريتش voilà ال divorce. وها العقد ديال الزواج ديالي مع حمزه. قال لي إيه بالنسبة لك انتيايا؟ قال لي t'as pas besoin زعما الموافقة ديال الطليق ديالك باش ديري ولادك الجنسيه. كمغربيه عندك الحق تعطي الجنسية ديال ولادك وقت ما بغيتي، يعني الحمد لله ما محتاج لا موافقة ولا حتى شي حاجه. وكان مش غير هوايا ال jugement divorce اللي عطيته ليه، قال لي خاصني نجيب واحد النوع ديال ال jugement يكون définitif، يعني ما يكونش السيد من بعد ما عطاونا هاد ال jugement divorce يكون هو مثلا طعن فيه ولا تراجع عليه ولا شنو، خصني انا نجيب هاد الورقة هادي. قلت ليه c'est pas grave، c'est facile، حنا بزاف ديال الوراق في فرنسا كتكومونديها غير en ligne، d'accord؟ بحال acte de mariage، acte de naissance، كتكوموندي غير en ligne وكيرسلوها لك. بحال دابا انا نيت كنت بغيت les actes de mariage ديال ولادي l'école وكومونديتهم وترسلوا لي للدار. كنت معوله على هذاك جاري اللي شفر ليا كلشي وكان بغى يدي ليا الدار، كنت معوله عليه هو اللي يرسلهم ليا نيت. وفعلا بلي مشيت لقيتهم في les، كنت وريتهم لكم، لقيتهم في ال boîte à lettres، d'accord؟ Voilà باش en fait خاصني هذاك نترجم هذاك العقد ديال ال divorce ونترجم العقد ديال الزواج انا وحمزة باش يرجعوا عدليين، فهمتي؟ voilà هادشي اللي قال لي. المهم نتبع مع هذا المحامي وان شاء الله خير. et voilà يا اختي، الحمد لله يعني لقيت محامي غادي يرسل لي دابا par WhatsApp les documents اللي خصني نوجد ليه. عندي déjà المحامي ديالي في فرنسا، غادي نقول ليها تجمع لي هاد الوراق هادو، يعني هي عندها l'autorisation انها تجمعهم الا ما اخترناش فرنسا كوجهه باش نمشيو، لاننا obligés نخرجوا من ال territoire المغربي باش نشارجيو 3 شهور بين ما قدينا هاد الوراق. نقدر نمشي لسبته، نقدر نمشي لمليليا، نقدر نمشي لشي دولة اخرى، نقدر نمشي لفرنسا، بزاف ديال الحوايج باقي ما حددناش pour l'instant. بالنسبة للطوموبيله ما كرهتش نمشي بها، mais عيانه vraiment، ماشي ديال الطريق. عندنا 6 سوايع وشي حاجة لسبته، من هنا لسبته عندنا واحد 6 سوايع وربع، d'accord؟ خاصني شي بنات منكم قالوا لي خاصني ديك الورقة خضراء من l'assurance، d'accord؟ ولكن هي كطوموبيله باش دير هاد la route هادي je la sens pas، d'accord؟ نحس بها دير الطريق حتى لتمايا. voilà، المهم غدا غادي يكون عندنا ال procès-verbal وبعد غدا نخلصوا l'amende. وصراحة هاد القضية ديال السبته راه فكرة زوينه، عرفتي كلكم قلتوها ليا، يعني يمشي الواحد بالطوموبيل يدخل تمايا يتقهوى يتقدى شي حاجه، ترجعي c'est bon عندك 3 mois. وما بين مراكش وسبته 6 سوايع ونص تقريبا، 6 سوايع ونص. voilà نقدر نديرو هاد القضية هادي ونقدر نختاروا شي وجهه اخرى، غادي نشوفوا على حسب، نشوفوا بعدا شحال يعطونا الوقت، لان كيعطوك وقيلا اسبوع خصك تخرج من ال territoire، اسبوع تخرج من ال territoire المغربي، OK؟ باش تقدر ترجع. Voilà يعني غدا غنقول لكم شنو كاين. mais الحمد لله بالنسبة للجنسيه قال لي المحامي هو غيتكلف لولادي كاملين، غيتكلف بيهم. بالنسبة للزوج ديالي حتى هو خاصو غير هذاك l'acte de mariage، هذيك l'acte de mariage اللي قال لي جيبوا لينا واحد اخر. انا كنت كندير demande en ligne سميتو copie ولا ما نعرف، المهم بحال هكا، هذا هو اللي بغا هوايا باش يترجموا باش يردوا عدلي. J'ai surpris Inès avec sa pantoufle. Elle m'a dit, il est magnifique. Il est incroyable. Alors Inès, c'est bien ou pas؟ C'est vrai؟ هاك لبسي، سخري رجليك، سخري رجليك، البرد هذا. Hein؟ Et toi, à chaque fois que je t'achète des trucs, tu me mets pas. C'est bon؟ Ah, nickel. Et pour Sofiane, il est là, Sofiane. Je t'ai pas trouvé, j'ai trouvé que cette couleur petit cœur. D'accord؟ Elles sont trop bien. Ils sont jolis, ils sont chauds. Elias. Ah, رجيلتك هي هذيك. C'est parfait. وانت؟ Ah, nickel. Tu peux rester avec les chaussettes. غير بقى، غير بقى. يلا viens manger، viens. سمعوا سمعوا بلي ما كيبغيش الياس ياكل. Viens manger، viens. Qu'est-ce que t'as؟ Pourquoi؟ Hein؟ T'as mal à la tête؟ Non mais à chaque fois tu dis t'as mal à la tête pour ne pas manger. C'est bon، شافوا شافوا بانطوفتك زوينة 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 كبيرة. شريتها انا وياه. Elle a bien mangé, viens petit cœur, viens. Si, si, tu viens manger. T'as pas mal à la tête, tu viens manger. Mais j'ai toujours mal à la tête. T'as toujours mal à la tête, pourquoi? Pas parce que la bonbon sur mon ventre. C'est pas vrai. C'est vous qui m'y coquez tout ça. En plus تقديت لي شي حويجات قبيله من واحد ال magasin، غنوري باقي كاع ما شافوهم، انا نبارطاجيو معاك. C'est plus Sofiane Elias. Allez, viens, viens, Sofiane et Elias. Viens, je vous montre. Viens. Viens, viens, شوف surprise. اجي تشوف surprise شرات لك maman. J'en étais sûre. Ils sont où les habits les autres? Ouais, ils sont là. Viens كبيدة، viens voir شرات لك ماما. اجي تشوف، اجي. اجي تشوف، اجي تشوف. واو. Moi, c'est celui. Magnifique, regarde-moi ça. T'aimes pas? Ils sont magnifiques, oui, il est là, t'aimes pas? Regarde. Regarde. Waouh. Wow, t'as vu ça? Oh, t'as Regarde. vu? Tu as un gosse. C'est magnifique, non? Non. Demain, tu mets le Queen. Regarde. J'étais un gosse. Toutes les couleurs. Maintenant, t'as dit quoi? Tiens. Du coup, c'était toi, là, tu aimes bien? شوف هذه وين تا هو. Il est magnifique. وهذا aussi. C'est pour moi, celui-là? Il y a des trucs pour toi. Oui, j'ai pas trouvé beaucoup pour toi. هذيك ال magasin كاينه plus pour الكبار الصغار. Wow. خديت لك هذا survêt. Ça c'est pour Elias. Voilà, ما بقى عندهم ما Ça c'est pour toi. Demain, pour demain à l'école. Demain, demain, laisse pour demain à l'école. Tiens, Oh, il n'y a pas d'autre chose? Voilà. Ça, c'est pour moi? Et Inès, خدت ليها التريكوات. C'est ce que t'as fait pour C'est pas pour vous les filles. Inès, خدت ليها هذا. Je vais mettre خدت celui-là. ليها هذا. Il est trop beau, celui-là. Demain, pour demain matin. خليها هكا باش يبقى نقي. C'est quoi ça? Oui, شوف إلياس. Oh Elias, شوف Spider-Man. Ah. Tu préfères Spider-Man ولا l'autre? و سفيان جبت ليه هذا. نوريكم لي الحويجات اللي خديتهم من الياس غير قبيله. خديت ليه هاد l'ensemble كيتباع هكا ensemble. Ensemble. صح oui. Aide-le Yas Inès, aide ton frère s'il te plaît. ما كومونديت لهم صراحه من فرنسا، ولكن ما يوصل حتى من هنا لواحد 15 يوم ولا اكثر. غادي ما لقاوش، ما بقيتش ما نلبسهم. Voilà، خديت ليه هادي وخديت ليه هادي. عاون allez ايناس، سوفي، ايناس، ياسمين، allez aidez اسيا à débarrasser la table. ها هادي. T'as le pantalon et t'as le pull. Il est là-bas, regarde. خديت هاد ال pull ايناس ب les strass. هاد ال magasin صراحه عنده plus les bébés الصغار. تا سفيان ما لقيتش ليه بزاف، غير بزز. وخديت لها هاد ال pull هذا، خديت لها هاد جوج ديال les pulls. Voilà. وسفيان خديت ليه هادي، سخونه صراحه، خديت ليه هادي. صراحه سخونه. Oui, c'est bon, je vais te donner. إلياس خديت لي هادي وخديت لي الحمراء. C'est tout. واو، بقى لك غير les pantoufles.